بقول لك ايه المره دي برزنتيشن موضوع صعب ها. تفتكر ابدا ازاي؟ مش عارف. بقول لك ايه، ابدا زي ما تبدا، ما انت عارف. بص دي كده. سلام من الله عليكم ورحمه الله وبركاته. عاملين ايه الاخبار؟ بقالي اسبوعين بتكلم عن ازاي تعدي من الانترفيو، سواء تحضر له او وانت في الانترفيو تعدي ازاي. المره دي هتكلم عن موضوع مختلف تماما، هو presentation. ازاي اتكلم قدام الناس، ازاي اشرح حاجة قدام الناس، ازاي ما اخافش، ازاي احضر، ازاي ابص لعيون الناس، ازاي احرك ايدي، ازاي ايه هو احسن بوزيشن، ايه هو احسن مكان المفروض الواحد يقف فيه. وكل الكلام ده هنعرفه في خلال الفيديو ده. طيب، مبدئيا كده انا اقسم الفيديو او اقسم ازاي انك تعمل برزنتيشن لشويه مراحل. المرحله الاولى وهي ما قبل البرزنتيشن. اي حاجه في الدنيا يا جماعه محتاجه تحضير. ما ينفعش النهارده تعمل حاجه من غير لما تكون محضر لها، من غير لما تكون محضر لها كويس. مفيش حاجه اسمها هنبقى، مفيش حاجه اسمها نعمل حاجه كده كلش امكان، اللي في الاول وفي الاخر النتيجه هتكون غير مرضيه ليك تماما. طيب ازاي احضر البرزنتيشن او ازاي اعمل حاجه عشان اشرحها للناس، سواء في مدرسه، في جامعه، في شغل، في ايا كان المكان اللي انت فيه. اول حاجه لازم تعرف الموضوع اللي انت هتتكلم عنه هو ايه. انا النهارده مثلا بتكلم عن موضوع له علاقه بالتدريس، فانا النهارده عندي الدرس الفلاني، فعرفت المكونات بتاعته كويس قوي، عرفتها لي انا، لازم اكون فاهمها كويس. تاني حاجة ببتدي أعملها هو أنا إزاي هشرح الحاجة دي. يعني إيه؟ يعني بعد ما أنا درست كويس قوي الحاجات اللي أنا هشرحها، عرفتها فهمتها أنا، المفروض أنا هوضحها إزاي للناس من خلال أساليب معينة ومن خلال أساليب بسيطة. طيب هو في أساليب ممكن أشرح بيها؟ أولا ممكن تشرح من خلال صورة وتبتدي تتكلم. يعني ممكن النهاردة أنا مشرح مثلا درس معين ليه علاقة الفرق بين رياضة كرة القدم ورياضة التنس. فالنهارده بروح اجيب صورة الكورة، كرة القدم واللعيبة، واجيب صورة تانية صورة التنس، وابتدي اقول الكلمة وابتدي اقول نطقها وابتدي افرق وابتدي اتكلم. فادي صورتين. يبقى انت اول حاجة ممكن تعملها إنك تجيب حاجة فيجوالايزد، ممكن تجيب حاجة باينة للي قدام الناس، ودي حاجة كويسة لان العين زي ما بنقول كده بتفهم، لان كتير من البشر بيفهموا اكتر لما يشوفوا، احسن ما يشوفوا حاجة كتابة. لا، لما يشوفوا صورة، يشوفوا فيديو بيبقى احسن. ودي تودينا لتاني نقطة وهي الفيديو. انت النهاردة لما تجيب فيديو الاول بتبتدي بيه البرزنتيشن بتاعك، ده بيوضح اكتر للناس انت هتتكلم عن ايه. وممكن تجيب فيديو مبسط سواء من على اليوتيوب، سواء من اي منصة اونلاين، وده بيوضح للناس بالظبط انت هتتكلم عن ايه. فانت بتوفر على نفسك جزء كبير انك ازاي هتبدأ الموضوع بتاعك. عرفت بالظبط المعلومات بتاعتك وعرفت ايه الوسائل اللي ممكن تجيبها. في وسائل كتير زي مثلا انت ممكن تجيب حاجات تطبعها وتديها للناس اللي انت هتشرح لهم، سواء كان طلبة، سواء كان عاملين في مصنع، سواء كان في شركة، وتبتدي تديهم الحاجات دي. ممكن مثلا اسئلة يملوها، ممكن حاجات معينة يشوفوها قبل ما يخش على البرزنتيشن او ايا كانت الحاجة. الكلام ده انا بتكلم لو العدد قليل، لو العدد كبير الموضوع مش هينفع، ولازم تبتدي وكده ما قدامكش غير الصور او الفيديوهات. تمام، يعني انت كده عايز تقول لي ان اول حاجه اعملها اوريهم الصوره او الفيديو؟ لا، انا مش بقول لك كده، انا بقول لك ان دي طرق ممكن تبتدي بيها. في الاول وفي الاخر انت لازم تبتدي بسيكونس وترتيب معين هنجيله لما نوصل لمرحله انك اوريدي في البرزنتيشن او اوريدي في موقع. بس انا لسه بكلمك ازاي تحضر لده. طيب، حضرت كويس قوي، حضرت الفيديوهات بتاعتك، حضرت الصور، ناقص حاجه مهمه قوي وهي انك تتدرب على البرزنتيشن. يا معلم، انت لازم تقف قدام المرايه او تبتدي تتكلم قدام الشخص، سواء كان صاحبك، سواء كانت والدتك، سواء كان حد انت قريب منه. ما تحسش قدامه انك هتتكسف. لو هتحس انك هتتكسف لازم تتكلم قدام مرايه او لازم تتكلم قدام حيطه، ولازم تدرب نفسك انك تقول الكلام. يا عم بيرفكتو مش عارف اعمل ده والموضوع صعب الصراحه وانا بتكسف وما عملتش ده وانا يعني الموضوع صعب. هقول لك حاجه تانية. ابتدي اقرا الحاجه مع نفسك، ابتدي اقرا السكريبت، ابتدي اكتب بالظبط انت هتقول ايه، واقرا الكلام ده مره واثنين وثلاثه. مش بس تقراه بالنبره العاديه وكانك كده بتكلم شخص واحد عادي، لا، ابتدي اقراه وكانك بتزعق فيه. يعني انا النهارده هكلمكم عن البرزنتيشن، خدت بالك من طريقتي وخدت بالك من الانفعال بتاعي، حاول تقلد ده عشان ده اللي اسمك والعقل اللاواعي بتاعك هيبتدي يتدرب ان انت هتتكلم بالاسلوب ده قدام الناس. وده فعلا انت هتعمله لما تروح اتدربت كويس، وصلت لمرحله كويسه، وصلت لمرحله ان انت
قادر تتكلم قدام ناس، قادر تتكلم، وصلت لمرحلة إن أنت جمعت معلومات كويسة، قادر تتكلم قدام ناس، قادر تعمل كل حاجة، ندخل على ما قبل كل حاجة، وعرفت تظبط التون اوف فويس بتاعك، مش مجرد بتتكلم كأنك روبوت، لا بتتكلم، بتنفعل، بتهدى، بتوطي، بتعلي. عرفت تظبط كل ده، بنوصل لمرحلة ما قبل البرزنتيشن على طول. اهم حاجه لازم تعملها، لازم تتاكد من الحاجات اللي انت هتستخدمها. انت النهارده هتشرح على فيديوز، انت النهارده هتشرح على بي سي، بروجيكتور، لابتوب، وات ايفر اللي انت هتستخدمه، لازم تتاكد ان الحاجه دي موجوده وجاهزه تماما ليك. والحاجات دي فعلا مهمه جدا. انت النهارده ممكن يحصل حاجه معينه والبروجيكتور يبوظ، البي سي يبوظ، اللاب يبوظ، ايا كان، والموضوع كله يبوظ. ولكن انت لو متاكد من الحاجات اللي انت هتستخدمها، المفروض البرزنتيشن بتاعتك كمان 10 دقايق، لو اتاكدت ان المعدات بتاعتك تمام وجاهزه، انت كده في مرحله الاستعداد وانت تمام قوي. ايه تاني ممكن تعمله؟ ممكن تيجي، لو الموضوع كبير، لو انت هتشرح في مسرح مثلا قدام الاف من الناس، انك بتيجي قبل البرزنتيشن او بتيجي قبل العرض بتاعك بيوم، وتبتدي تعمل بروفا على اللي انت ممكن تقوله، وتبتدي فعلا تقول بعض من الحاجات اللي انت تقولها، وتشرح الحاجات دي، وتبتدي تتاكد فعلا الحاجات دي تمام. انا بكلمك طبعا على المستوى الكبير، لكن لو على المستوى الصغير قدام الناس، لو على المستوى الصغير قدام مثلا طلبه، قدام، فمش محتاج اول بروفا، ممكن تستكفي ان انت تعمل البروفا دي في البيت. وصلت لمرحله ان انت في البرزنتيشن ازاي ابتدي، وايه اللي المفروض اقوله، وايه الحاجه الصح اللي المفروض ابتدي بيها. بص يا معلم، اولا كده لازم تبقى فاهم اول برزنتيشن ليك او اول عده برزنتيشنز ليك مش هيكونوا احسن حاجه. انت جاي تحبطني يا عم، وجاي تقول لي ان الموضوع هيبقى وحش. انا جاي اقول لك ان الموضوع ما هو الا تعود. مفيش حاجه اسمها انك شخصيه بتتكسف، مفيش حاجه اسمها انك بتتكسف فمش هتقدر تأدي، او مفيش حاجه اسمها انك مثلا شخص سوشيبل، شخص بتتكلم مع الناس وهتعرف تأدي. لا لا لا، سواء بتتكسف او سواء انت شخص بتتكلم مع الناس، اول برزنتيشن ليك هتكون صعبه، لان انت مش عارف هتقول ايه، ومش عارف تبص لفين، ومش عارف تستخدم ايدك ازاي، البادي لانجوج بتاعتك ازاي، التون اوف فويس بتاعك ازاي. انت مش عارف حتى ايه الحاجه اللي انت تبتدي فيها. فخلينا نقول كده ان انت هتبتدي تخبط، ومع انك تخبط مره واثنين وثلاثه هتبتدي تاخد الاكسبيرينس والخبره. خلينا بقى نديك الخبره الزتونه اللي انا اكتسبتها عن ان انا عملت برزنتيشنز كتيره، سواء قدام ناس، سواء قدام عمال، سواء قدام طلبه. وصلت لمرحله ان انا عرفت كده اجمع الزتونه. هل الحاجات اللي انا هقولها دي هتبقى كافيه مليون المية؟ خليني اقول لك ان دي الحاجات اللي انت هتبتدي بيها، وهتكون من خلالها عديت 90% من الطريق، وهيبقى لك حاجات بسيطه. اولا لازم تاخد بالك انك لما تبتدي لازم حاول تبتدي بهوك. يعني ايه هوك؟ خليني اقول لك يعني هوك، يعني باختصار انت بتحاول تجذب اللي قدامك باسلوب ما. بمعنى ممكن تشغل اغنيه بسيطه في البدايه خالص فالكل يسكت، او ممكن تعلي صوتك فجأة، او ممكن تعمل حاجة معينة فبتبتدي تجذب الجمهور الناس ليك. ودي اهم حاجة، انك اول حاجة ما ينفعش تبدأ والناس لسه بتتكلم مع بعض. انت كده خسرت البرزنتيشن بتاعتك، وخسرت اصلا الجمهور بتاعك من اول ثانية. فاول حاجة لازم تعملها انك تبتدي تجذب الناس، سواء بانك بتبتدي تعلي صوتك فجأة، وتبتدي تقول، وتبتدي تعرف نفسك، او تبتدي مثلا تشغل نغمة بسيطة، اغنية بسيطة، او تبتدي تشغل الفيديو بتاعك 10 ثواني منه او ايا كان. جذبت الناس ليك وقدرت توصل لمرحله انك خليت العيون تبص، العيون تركز معاك. انت كده وصلت لمرحله انك 50% وصلت، لان نجحت في البرزنتيشن بتاعتك. ايه تاني خطوه؟ لازم تبني على اللي انت عملته. انت نجحت انك تجذبهم، ما ينفعش تخليهم يملوا. لازم على طول تبتدي بانترودكشن قويه جدا، وهي انك تبتدي تعرف نفسك، وتبتدي تعرف، وتبتدي تخش في التوبيك والموضوع اللي انت هتتكلم عنه باسلوب بسيط وسهل واتراكتيف، حاجه تكون جاذبه للانظار، وجاذبه للاذن، وجاذبه للعين، بايا كان الاسلوب او الطريقه بتوعك. يعني النهارده انا بتكلم عن درس معين، والفرق بين الكوره والفرق بين التنس، فهبتدي اتكلم عن، نقول النهارده هنتكلم عن الفرق بين كذا وكذا. لازم تخش جوه التوبيك بتاعك، ولازم تعرف اللي قدامك انت هتتكلم عن ايه بالظبط. ممكن تروح قايل يلا بينا نتفرج على الفيديو، او يلا بينا نشوف الفرق من الصور، او يلا يلا يلا. فيبتدي الجمهور بتاعك، ويبتدي الناس يبتدوا هم كمان يرتبطوا بالحاجه اللي انت هتشغلها. ودي انت كده يبقى انت وصلت ل 60 او 70% من طريقك انك نجحت في البرزنتيشن. ان انت مش بس جذبتهم، انت كمان وصلتهم لمرحله ان هم عدى دقيقتين او ثلاثه هم لسه منسجمين معاك. لو وصلت لمرحله ان الناس بدات تتكلم مع بعض، الناس مش بصالك، الناس ابتدوا يملوا، يبقى انت في حاجه عملتها غلط، ولازم ترجع وتشوف ايه هي الحاجه اللي انت عملتها غلط. خليني اذكرك بحاجه، كل جمهور او كل جمهور ليه طريقه معينه. ما ينفعش النهارده انا بشرح لدكاتره زي ما بشرح لطلبه، زي ما بشرح لمهندسين، زي ما بشرح
للاعيبه كوره، كل مجموعه من الناس لازم تبقى عارف هتختار ايه بالظبط، تنتقي الفاظك وتنتقي الكونتكست وتنتقي الحيز من الكلام والحيز من الافكار بتوعك عشان يناسبوا المجموعه بتاعتك. يعني النهارده لما بشرح لطلبه فانا ممكن اجيب شويه العاب، لما بشرح لدكاتره فانا لازم اجيب مواضيع علميه معينه يهتموا بيها، لما بشرح للمهندسين فممكن ابتدي بحاجه اتراكتيف ليهم ليها علاقه بالماثماتكس فيبتدي هو يشغل دماغه. لو بشرح لسوفت وير انجينيرز فانا ممكن ابتدي الموضوع ليه علاقه بالابلكيشنز وهي دي الفكره، ان كل مجموعه من الناس ليها طريقه معينه عشان تجذبهم. نرجع تاني لموضوعنا، وهو انك وصلت لمرحله انك 50-60% جذبت الناس، وريت لهم الفيديو. بعديها ممكن تشرح السيكونس بتاعك والترتيب بتاعك للموضوع، انا هبتدي بكذا كذا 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 وهنتهي بكذا، وتبتدي تدخل في البوينت في الثانيه في الثالثه في الرابعه لحد ما تنهي. وانت بتشرح لازم تاخد بالك من بعض الحاجات، وهي ان تون اوف فويس بتاعك، صوتك اولا لازم ولا يكون واطي قوي ولا عالي قوي ولا في النص ولا ثابت. يا عم انت قلت كلام كتير قوي بالراحه علينا. تاني، ما ينفعش يكون واطي قوي، يعني ما ينفعش اتكلم وانا بقول ازيكم عاملين ايه، وما ينفعش يكون عالي قوي واتكلم، ولا ينفع يكون ثابت انا بتكلم عن، لا لازم يطلع وينزل، ويطلع في الحته المهمه وينزل في الحته في نهايه الجمله. ولازم دي حاجه انت تعرفها او تكتسبها، والحاجه دي انا مجرد بس نبهتك ليها، ولكن مش هينفع اديها لك كده زي دواء او برشام اقول لك تعمل ايه بالظبط، لان دي حاجه بتيجي من الخبره. بس خليني اقول لك انك دايما لازم تنوع من التون اوف فويس بتاعك، شويه يطلع شويه ينزل على حسب الوقت بتاعه. تاني حاجه، لازم تخلي بالك من الاي كونتاكت بتاعك. النهارده لو الجمهور بتاعك شايف ان انت باصص للارض او باصص للبورد او للبروجيكتور للسكرين اللي قدامك على طول، هم مش هيركز ومش هيهتم وهيعمل حاجه تانية. الاي كونتاكت مهم لان انت بتجبر اللي قدامك ان هو يركز معاك، ولكن مش معنى كده انك تفضل باصص بالنص ساعه لشخص واحد في عينه، انت كده بتحرجه وبتقول ان انت كده بتزنقه في حته معينه ان هو مش عارف يعمل اي حاجه تاني غير انه يبص في عينك. لا، انت لازم تحدد اماكن معينه في الأوضة بتاعتك أو الصالة بتاعتك أو المسرح بتاعك اللي هتشرح فيه. بتحدد 3 بوزيشنز، يمين في النص شمال. مش لازم تبص لشخص بعينه او تبص لاريا مكان معين، ولكن انت بتحدد حته معينه. انت النهارده عندك الاف من الناس، او عندك 50 شخص، او عندك 10 اشخاص، او عندك 3 اشخاص. كل اللي بتعمله انك بتحدد نقطه معينه بتبص فيها، النقطه الثانيه والنقطه الثالثه سواء كان شخص او مكان، بس بتبتدي تتوزع عليهم. انا النهارده هتكلم عن كذا، وهي الموضوع بيتكلم في كذا، وخلي بالكم انواعه بيبقى كذا. فانت النهارده قدرت ما تركزش مع شخص بعينه، ولكن قدرت انك تحدد منطقه. طيب ايه بعد كده؟ لازم تاخد بالك ان في حاجه اسمها الانتراكشن مع الجمهور بتاعك. ما ينفعش البرزنتيشن كلها، بالذات لو انت مدرس او لو انت شخص عايز يعلم الناس حاجه، ان هي تكون ستاتيك. ما ينفعش انها تكون كلها عباره عن انك بتشرح واللي قدامك ما بيتفاعلش معاك. لازم تبتدي تحط اسئله، سواء كانت اسئله ليها علاقه بالبرزنتيشن اللي انت بتشرحها، او معلومات ليها علاقه بالحاجه اللي انت بتشرحها، او ممكن تحط حاجه فور فن. يعني انت ممكن مجرد بس انت النهارده قلت بتشرح ليها حاجه ليها علاقه بالكوره، حاجه ليها علاقه بالتنس. طب يا جماعه تفتكروا مين احسن لاعب في العالم؟ تبتدي تسالهم، تبتدي تاخد منهم اجوبه. لو تنس، انت شايف مين الشامبيون؟ انت شايف مين احسن لاعب بيلعب في التنس؟ طيب لو على موضوع تاني تبتدي تجيب منه اسئله وتبتدي تقولها. وده بيبين قد ايه انت بريزنتر شاطر، او شخص يقدر يشرح ويقدر يجذب الناس ليه باسلوب بسيط ومن غير ما تحسس اللي قدامك بانك بتضغطه. اخر حاجه خالص واهم حاجه، لازم تبقى فاهم تاني ان البرزنتيشن الاولى او اول كام برزنتيشن ممكن ما ينجحوش ليك، ولكن ده بيأهلك انك تكون شخص قادر تشرح وقادر تتكلم قدام اي حد من غير ما تخاف، من غير ما يبقى جواك حتة التردد. ودي فيما بعد هتغيرك وهتغير شخصيتك، لان انت مش هتحس ان انت يبقى عندك رهبة بانك تتكلم مع اي حد، لان 90% من الفرص بتيجي من انك مش خايف تعمل حاجة، او خايف تتحرج، او خايف يحصل لك كده. خليني اكد لك اقول لك انك مليون المية حتى لو انت ما عملتش برزنتيشنز، كده كده الناس هتتريق عليك، كده كده الناس هتبتدي تقول اللي انت لابسه ده، حتى لو انت بس مجرد قاعد في مجموعة ممكن الناس تتريق على لبسك، ممكن الناس تتريق على طريقة كلامك. فخليني اقول لك ان كده كده انت الناس هتتريق عليك. كل اللي تعمله انك تحط الكلام ده ورا ظهرك، وانت عارف كده ده اول برزنتيشن او اول، انت في الاول لسه ولازم تتعلم ولازم تبتدي في نقطة ما
في نقطة ما. يعني انت at some point لازم تبدأ، ما هو انت لو ما بدأتش مش هتوصل. الشخص الشاطر او الشخص الناجح، الشخص اللي بيعرف يشرح او الشخص اللي ما عندوش خوف او رهبة من ان هو يتكلم قدام الناس، ده ما اتخلقش كده. ممكن في ناس ما يكونش عندها رهبة بنسبة ما، ولكن خليني اكد لك واقول لك ان ما فيش حد هيعمل برزنتيشن قوية جدا من اول مرة. لكن الشخص اللي هيستمر ومش هيهمه كلام الناس ومش هيهمه كلام اي حد، وهيقول معلش انا اتعلمت مره، في الثانيه، في الثالثه، غلط في نطق كلمه، تلجلج وهو بيتكلم، عمل حاجه معينه غلط، المره اللي بعديها بيتحسن، المره اللي بعديها بيتحسن لحد ما يوصل للحاجه اللي هو عايزها. اخيرا بقى خليني اسالك واقول لك ايه رايك في الحلقه دي؟ لو عجبتك ما تنساش تدوس لايك.